بدو ينتمي فايدة تركواس الاهلي برج بوعريريج، فايدة تركواس الاهلي برج بوعريريج داخل البلاد يروح سريد غير يروح سريد بن خليفة ويعاو يلا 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 وداخل في صفر الفراي الفرقة في الحديث في مورين تركواس يحلى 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 ولا شي برا وراي لا ودا ولا يحلى ودا لا ودا قلاني لا فورا فوسي نغويذ دم ميوراري يحلى ودا يحلى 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 ودا فايد الله قلان لا يتيرار في عين مليله يوسي ديال ميركاتوايا ويخدم مستنمسك حلان وكلهان يرايه في الفواح في الله جيسكا يزمر داوي سوان زوار ومس ايت عبد المالك يزمر عدى ذا معوش يعس عدى وداك الدرة ثيث تغمر في ذا ذو النار هيث تغمر في سنة فايدة تربع في الله جيسكا يحلى ود الخايا يحلى غير بن خليفة والله عدى دخل عدى دخل روح 5 المترات 50 يسوي ولكن دار في النظر ذاك النظر ديما وعاود تنمير خداخ يعدى عدى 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 يعدى والداخ ذا هيكل يا قسمي تنميرث يعدى والداخ وذا ذا ليس حقاني في رباح الداخ يحلى يحلى والداخ يحلى يفرق يبعد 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 والداخ يروح السيس الداخ السيس يونس قلاني يعوض فوزي الشوشي في الثمن اللي فوزي الشوشي قلاني معيزه عساس ويسين ولاش برا ورار غير بليلي يروح يسوي زوارو يروح يسوي زوارو غير بعيد في الداخل امعوش قلان يفكس ويشاس مس الفراي ثقلس يعني والسنة الكورة مس ديما فايد عسو عدى ويساعدو في كدر حمرون هذا الخمسة عندها 3 سنتيمترات في الدجاجة ازل ما عساس يونس التمييز تحقني سي لا جياسكا ولكن لا يسوي ثليت معليش ثلميت كان قلنا ساعتين غدا خاير حمرون مستيان سيوذ السلام ذا مقران ابن قاسم ثمامي ذي لاتور تيزي وزو ابن قاسم ثمامي موجود اكثر باش تاكي دونك بعد الخيا قلنا نروح غير في 5 متر زمر غادي نغبل يخص في نو ماشي كان بون ماشي دينار ثيث تبارتايا قلنا زمر هاوي الحاجة في 8 تيران في دقيقة ويس 35 ويسوي بزوارو بينالتي تقريبا هيثم البينالتي هيثم البينالتي هيثم البينالتي هيثم البينالتي زربوع في لاجياسكا العودة نظر كديوسا من كديوسا ذا يوليس يخفنس يثا سوفو سنس ام يوراري سوفو سنس ام يوراري يثا الدخايا وفراي لا يقرب ويصفر هيثم البينالتي فايده تربوح في الجامعة القبائل لها دقيقة 35 ويعني كلش دايم مزميرش نعلق في على خطراكش ازداف من الجمهور ثم لاك باش رون رزقي نتكلم ذفر وتا في نصر يا هيكل حمرون اللي ذا معوش يتبان راه مليح وما بانش مليح حمرون تنمير هيكل قاسمي ودان حمرون ذو عساس يونس حمرون ذو يونس حمرون ذو يونس حمرون ذو يونس عساس للاهلي حمرون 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 يصرغ النار لو منزل نوفمبر في تيزي وزو حمرون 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 يصرغ النار تيزي وزو يصرغ النار تيزي وزو سيسي كلاني وحدي لوانايا الشيء كلان النصر يا هيكل يا قاسم النصر النار النصر النار مالك يا رغابه اذا النار لو منزل نوفمبر حمرون يسوي ام زوارو الفايدة النصر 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 ما كيسرس الدار خذيه جديد ثمار فازمار تركوع في مزيان الاهلي برج بوعريريج ولا اكمتجد الموبلوسا. اسوي ام زوارو صغر حمرون اسوي ام زوارو صغر حمرون يصير به دقيقة 38 معوش يا سعد دوخ يحلى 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 ودادق يحلى يعدى. لا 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 يحلاها الدرخ، ولكن الدرخ ماهوش يعدي سنك شباك نوع الساس يونس. ذاك فريد كون يعني زناوذ ومن بعد يعني ذاك يبان بليك le manque d'automatisme زكلي mais يروح ال joueur يبغى demander ال ballon ستيف كاري ديال الوقت ثم يخدم ال retard عاد mais لازم mettre la deuxième action donc اشتاقي الذي ديما يمدوك بالخليفه يعدى والدرخ يحلى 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 والدرخ يحلى يحلى يحلى. فرد الله JSK ذيك الوقفة لله المزراب اللي ثني تضعف يسيد بالغربي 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 وثيس ويسيني الفايدة تربوح الله JSK ليه دقيقة ويس 53 ذيك الوقت ما لله ثلاث اللي يدخل يحلش بور لا JSK بالغربي النظمة يولي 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 بالغربي زداف سني مراريا زداف معساس وداف خمسي السرسي ثمانية قلاقة في السرس. سوي يحلى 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 الى JSK ذيك قريعه حرشايه نزمر ميني يسيد ايسوي وسين يعني باش يعاون ايسوي كوجيلا مزوره ولا نيويت. اكيد فريد يعني كانت في قرض فيرم باللي كدي سوي غوجي دونك يسلا ديك ماس الوساد ديال برشا 24 زياد لا ودا خايا ويعر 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 وزهيسي تمسرح نفسي تغمارس زر كان سنة نتي تغمارس دار خمزيتي. يعني حاجة وسين تقريبا capable beaucoup plus de jouer يعني un jeu court, un jeu court تقمص في الماس un jeu court سانس بنان والدرخ حلا ودرخايا جارني فاس عساس عبد القادر صالحي الدرخ غرزداف لكن حسين تيبحدين professionnalisme ديالي تقول لا انا طاس beaucoup plus ديال ال comportement ديال الخدمة. Donc voilà, donc سنيني يتميليز بوساكين الحمد لله يعني ولاش يعني les blessés ولاش ناس هذا اللي تروح ستند تمقرانت ينفرج ان شاء الله نسلم سنة وغالب نسلمين غالبين سيخدم ان شاء الله ما تفرج مليت. وداخل فايده لمورانين لا JSK تيزي بوعلي بلال سالي دار خمس غرز داف كان كورة دقيقة 3 دقائق قلنا نرميهم تون فري مس رفيق عاشوري. في الحق ناس تيزي بوعلي وذيل ولا يثيم اليوس ماضي قسنطينه شي قلنا ديج اليوس ما تتم 53 لقينا نظام بروك في نظام بروك في اللاس نظام بروك في ترباث اليوس ما قلنا وين تلغوغا وسكواس هذوك راجي ديما نوثيم من تمجيث لا JSK زاف ترباث اهلي برج باريريج. يعني الفرق كان هنقيت جارنو مزوار وذويسين يعني تزير مليح تلغوغا وسكواسه تزير مليح خاطر زمراي دنيا فريد سكاسناكي ولاش يعني ثربات يكساوضن هما تصاوض 60 تنقيضين يعني généralement سداو 55 سداو 60 تنقيضين donc يعني قران ياك les équipes يعني يحرصوا يعني ال parcours سميت يعني كيف نسنتاوك يعني le niveau يونيس donc ça reflète un peu dans même championnat يعني تمورتنا mais لا شادني تورا املا JSK تورا ما الا تسنى تسراجوت تمليليت نتخوش الفريقين الى قد تسهج ايمانيس الى قد renforcer نت les compartiments ينس donc يعني نسالما سمتساتم تربات لوسما كنت يعني وذمي قرزن زي قبوشين افريقيا قبوشين افريقيا ولكن تربحت الموبك لانها غليه سكواسا بعد ما خسرت ستيفسن يسوي غير بلاش شي قلنا الجندية تجنات الموب اللي ندير بوانيا قلنا غلان تسكواسا وصوب غير حريش غير ثمغون في سناث الدرخ ذي الوقت نسنقارو قيمة الثواني باش غادي يصفر ماس عاشوري ذي لوانا يا ماس عاشوري صفر 2 80 سوا رباح انت ربحت لا JSK سني يسوي غير بلاش زدات نتربح في الكابا برج بوعريج سني سوينا ذيك لنا ذيك هربوح la JSK كان ويسين رفيق غير كوال فريد داكي لنتولي مات كاروف صحينا ساكي دينيني ايني لان ذاطاس تغالين تربحت la JSK la compétition africaine. شو كدينا كنا نخدم خدمنا الحمد لله عم يخاونا. On a souffert pendant toute une saison. Donc le football, je me dis, on va les féliciter parce que on s'est classé deuxième, la Champions League, ذواكي صح la JSK ذو la crédibilité نس ذواكي صح الحوايج النظام ذواكي ال football algérien. صح نروح.